مش احنا طلعنا ظالمين الاسكندرانيه، عمالين نقول لهم ميه مالحه وشوش كالحه. طلع الموضوع ملهمش علاقه بيه باي صله. القصه بقى ترجع لسنه 1882 في عهد الخديوي توفيق. كانت خناقه بين عربجي اسمه سيد العجان وواحد انجليزي كانوا مطلعين عليه اسم مالتي. مالتي اجر عربيه الكار بتاعت سيد العجان دي ولف بيها اسكندريه كلها، وفي الاخر عطاله قرش واحد. طبعا سيد العجان ما عجبوش الوضع ده وقال له لا، انا حقي اكتر من كده، ده انا لفيت بيك اسكندريه كلها. راح مالتي ماسك السكينه ودبها في قلب سيد العجان وموته. طبعا جيران واهل سيد العجان ما سكتوش وقالوا لازم يجيبوا حق صاحبهم. وكان وقتها مالتي استخبى بين الانجليز، والانجليز اول ما عرفوا بالموضوع ده راحوا طالعين على بيوت اهالي الحي وسكتوهم خالص. طبعا اهالي الحي يسكتوا ابدا، مسكوا محلات الانجليز وفضلوا يخربوا فيها. المعركه دي فضلت من الساعه 2 الظهر لغايه المغرب. المعركه دي بقى راح ضحيتها 250 مصري بحالهم و50 واحد من الانجليز. ووقتها سموها مذبحه اسكندريه علشان كانت معركه كبيره جدا. بقول لكم استمرت من 2 الظهر للمغرب. وكانوا دايما يقولوا على الانجليز وشوش كالحه علشان بشرتهم كانت بيضه وبهتانه كده. اما الميه المالحه بقى علشان كانوا جايين من مالطا واليونان، ما اصلهم انجليز وجايين من البحر المتوسط. عرفتوا بقى ان احنا ظالمين